السلام عليكم متتبعيني الاوفياء، مرحبا بكم معايا فيديو جديد على قناتي وقناتكم لميا شانيل. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، ولقاكم ان شاء الله في احسن الاحوال. فيديو جديد، اخبار جديدة. الخبر ديالي معكم على المؤثر المغربي علاء الدين. فشرى الخولة كوين واحد ال sac بالثمن ديال 4 المليون وواحد الدمية بالثمن ديال 600 درهم. فنخليكم تعرفوا معايا على التفاصيل ديال الفيديو. نفرقوا على الرمانه. ال sac ب4 المليون، قلنا ماشي مشكله، هانيه، تستاهل حبي. ما هضرناش على الموضوع ديال ال sac، ولكن باش ال sac ب4 المليون وتهز فيه 2000 درهم، عرفنا النونو شحال كيدير les amis؟ واش عارفين هذا المونيكو هذا شحال كيدير؟ عرفنا les amis انه كيدير ثلاثة ب 1900 درهم، 1800 درهم، يعني الواحد تقريبا شحال كيجي؟ الا قسمنا على ثلاثة غيجينا تقريبا 700 درهم الواحد، ياك؟ 700 الواحد تقريبا، 600 درهم الواحد، 600 600. تخيلوا 600 درهم الواحد، هذا النص 600 درهم les amis. شرير بعدا اصلا، شوفوا ما يصبح ما يمسي، ما فيه حتى حاجة ولا فيه شي حاجة لداخل، يا كيتصنتوا لينا علينا به يا كيديروا لينا شي حاجه، حيت ما يمكنش انسان يكون واعي ويمشي ويخسر 600 درهم في هاد النونوس. عرفت 600 درهم نونوس قداش تجيب لك في المغرب؟ نونوس قدك في الطول. دابا نتوما مع او ضد انسان يشري نونوس بهذا الثمن هذا؟ imagine ملي كانت غادا تشري هذاك بدات كتجمع، مشات شافت البيت ديالها، داكشي ديالها اللي عندها الفلوس، جات عندي عاوتاني انا هنا للدار، بقات كتقلب داكشي المياوات، فين ما لقات شي حاجة جمعت 900 درهم، مشات خسراتها في هذا. قالت لي يلاه يلاه معايا، لا والو. مولفه كتقول يلاه زيدي، رجلي على رجلك، يدي على يديك، طريق الطريق. مشينا لقينا نونوس ب 600 درهم. دابا انا واحد هنا هي 600 درهم، 600 درهم، 600 درهم، 1900 درهم ديال ثلاثة التخربيقات، ثلاثة نونوسات اشرار. دي ماهو ديال العصا، دي ماك نتايا وانت الوردية اللي فرحانة بها وانت ال gris ديال ميس، الميس ال gris. ميس ماشي مشكله، ميس هاني تشري لها ولكن حتى هي ما يمكنش نونوس. ملي بنت صغيرة تشري لها نونوس ب 600 درهم، دابا صافي كبرت تولي تقول لها بغيت المونيكو الكبير ب 10 درهم، ما يمكنش. قالت لك خوله، تخيلوا ان الناس زحام عليه، زحام زحام. تخيلوا الناس انهم كيشربوا بالكراطن عادي. قال لك الدراري الصغار كيجيو كيدخلوا اللي عجبهم فيه. يخليكم هذا ديال 600 درهم راه كاين غلا وكاين اقل وكاين، يعني فيه الاثمنه بزاف. كاين اللي شرير كثار، اللي زعما عيني حمرين. قلت لك الناس كيدخلوا كيجيبوا وليدات ديالهم كيهزوا بالكارطونات. imagine كاين اللي يقدر يشري اي كرتونة كتسوى الكرتونه ب 2100 درهم، يعني ب 5000 درهم مغربيه، فيها ستة ديال النونوسات بحال هادو ب 5000 درهم. بالسيف الشركة ما تطلع الاسهم ديالها. اخاي دابا اللي سي انا هنا واحد هنا، ها ولا بوبو واحد هنايا، شوف هادشي، ها ولا بوبو. ال sac ب 4 مليون واخا. لا ال sac، ولكن les amis بالله عليكم ما هضرتش معكم على ال sac. كي جاكم الاختيار ديالي؟ كي جاكم ال sac؟ la classe، هذا شي حاجة original original، ماشي بحال اي sac LV. اي والله الله يكثر الخير باش نجيبو السيكان كثر. قسما بالله les amis ديك النهار كنت نشري لها جوج ديال السيكان، ها هي ما زعماتش. قلت لها يبقى يقولوا لينا وعلاش شريتو جوج وانتوما حنا غير واحد درتو عليه الطيارة ما كنتش لينا جوج، كنت ديروا لينا لكم شرينا غير واحد، واش درتو لينا؟ علاش les amis ما كتبغيوش الخير للناس؟ بغيت نسولكم. ماشي bien sûr انا كنهضرش على متابعيني الاعزاء والاوفياء والطيبين و les amis ديالي، كنهضر على الناس الاخرين. علاش ما كتبغيوش الناس الخير؟ علاش مسكينه مني كانت فرحانة وداك الشيء كيت الناس كيتنمروا تنمر، علاش؟ وخصوصا اللي بدات المدينة ديالها اللي كيكونوا تما، زعما ما تبغيوش لها الخير؟ OK حتى هي طنجاويه في حالكم، حتى هي بنت مدينتكم. بالعكس مالها؟ شنو كدير مسكينه؟ عادي عايشه حياتها، تزوجات، طلقات، بغات تعاود ترجع لهذاك الراجل اللي هي بغا القلب ديالها، كتعاود تصلح الامور، بغاها بغاتو تصلح الامور. علاش صحابي؟ مالك اناني؟ مالك؟ علاش؟ مالك؟ علاش؟ اناني؟ علاش أناني؟ بغاها، قول له ما باغيهاش، يقول له ما يقول له. باغيها. لا، يقول لهم في story انا ما باغيهاش. لا باغيها. والسيد ديك الاحاسيس والمشاعر اللي كيخرجوا ملي زعما بوحدنا. في الواقع. آه، في الواقع. كاع ما كيقدر يقولهم في كيحشم. كيقول لهم انا اللي حمق. كيحشم زعما كنحشم. علاش كنحشم؟ ما بقيتش باغي نخرج داك الاحاسيس لهنايا، لان كتلقى ماشي كلشي كيبغي لك الخير. كتقول اللهم تخليهم صافي، هي كتقول كلشي، انا نحتفظ بداك الشيء. انا اليوم لبست ليها قويبيجه حتى من بعد تقاد لكم داك الشيء، تقول لكم هاد القميص ديالاش، غندير بالي post انني في المغرب. كاع ما نقول له. تقوليش ليها؟ لا، كاع ما ما. درتش ليا post. المهم قلت لكم بغيو لها الخير، حاولوا ملي تحط شي فيديو بالعكس commentaires زوينين. انا في عندي ما كنلقاش commentaires صراحة. في ال compte ديالي هكاك، لان انا داير الناس اللي ما دايرينش ليا follow ما عندهمش الحق يديروا commentaire. هي دايرة ال public عادي، زعما كل واحد يعبر كيف بغا. ما كنفهمش. اغلبية faux compte، اغلبية ملي كندخل les profils ديال الناس هنايا وداك الشيء، كنشوف الناس عندهم الملايين ديال les likes، عندهم ولاد بلادهم كيكبروا بيهم، عندهم حنا. صباح النور les amis، صباح الخير، صباحكم مبروك وسعيد. شكرا كاملين الناس اللي صيفطوا لي الميساجات، شكرا على اي حاجه، شكرا لكم بزاف. شكرا للناس اللي بقيت فيهم، شكرا للناس اللي كيتشفاو، شكرا للناس اللي بغاو الضرب وبغاو الجرح وبغاو داكشي، حيت السيبه ولات في البلاد. كاينش مشكله، كل واحد كيفاش كيفكر. كيقول لك ها اللي كيقول لك انا يا ما كرهتش كنت انا بلاصة ال sécurité. اش داير لك اخويا؟ اش داير لك؟ داير لك والو، كتفرج فيا، باغي تدابز وباغي دير، ماشي مشكله. شوف، هذاك الشيء اللي طرا البارح، vraiment ملي كتشوف راسك بحال هكذا في هذه الحالة اللي وصلتي وهذا الشيء، كتحس بالحقره. ولكن ماشي المشكلة في هذا الشيء. شي انا البارح طراو شي مشاكل وعاد بقيت دابا كنتفكر شي une fois مثلا مني جا الدري وداك الشيء، واحد شهد فيا قال لك بانني انا قطعت قميص راسي. صافي، هذا راه يبغي بنادم شي قال لك ياما في السجن من مظالم. راه بصح، علاش؟ لان يقدر شي واحد يجي يشهد فيك شي. كان شي حوايج كنا كنسمعوهم حنا صغارين، كتلقاهم بصح ملي كتكبر. بحال الانسان يجي يشهدوا فيك بان انت قطعتي قميجه راسك. واش انا حمق كاع لهاد الدرجه؟ انا نحقر على الناس وغادي ندير لهم التمثيل ونقطع قميجتي باش نقول لهم راه تضربت ولا ضربوني؟ ها هو في هذه الحالة وما مشيت لا ديكلاريت بهم لا والو، حتى شي حاجه، ما درت حتى شي حاجة اصلا، حتى شي réaction. علاش؟ لان في الاخر كتقول اش اللي عطا الله عطاه، صافي. انا حطيت راسي في ذاك الموقف، انا normalement خصني نتعاير وخصني ندوز ونسكت. دابا وليتي خاصك في هاد الوقت هادي يعني تسمع الهضرة من الناس وتسكت وتزيد وتقول لا ماشي مشكله، صافي، اللهم فيا. علاش؟ حيت انا ما يمكنش ننزل داك ال niveau، انا ما يمكنش ليا نولي في المشاكل. انا لا، راه خدمتي ولا مصلحتي راه ما كديرش هكا. يعني دابا خاصك تحقر وتسكت وتكمش باش الناس يعجبهم الحال. اما ملي كتهضر على الحق ديالك ولا تعبر ولا تقول انا شنو طرا ليا وتشارك هادشي هذا، كتلقى مشاكل وحده اخرين مع ناس حقودين كثار من هذوك. وفي الاخر في هادشي كامل كتشوف من واحد المنظور الانساني، كتقول ما يمكنش تقطع الناس هاد رزقهم. ما بغيتش نوصل لاجراءات واحدة اخرين ونمشي وندعي وندير ونقول لهم خرجوا عليهم من الخدمة وندير، حيت كل واحد كيبقى، حيت في الاخر السيد هو مسكين ميت عليه الوالدة ديالو، يبقى فيك في الاخير، حيت انا هو عايرني وانا عايرته. يعني ولينا في واحد الحاجه، كتقول صافي حتى انا غلط، ماشي مشكل. كدير اللومه راسك باش كتهون على الناس، حيت في الاخر تقول حشومه هذا السيد نقطع عليه الرزق ديالو، عنده وليدات، عنده، فهمتوا؟ يعني كيبقى من باب الانسانية على ود درت التعامل هذا، صافي. وفي الاخير كيف ما قلت لكم، حنا في واحد البلاصة ما كتعرفش الظالم من مظلوم. الانسان يقدر يجي يحقرك في وجهك، يقدر يجي يظلمك في وجهك، يقدر يجي يتعدى عليك في وجهك، يقدر يدير لك اي حاجة في وجهك ويشهد فيك من الفوق، حيتاش كيتفرج فيك ولا حيتاش ما كيحملكش ولا حيتاش من غير انك تكون معروف ولا شي حاجه، تكون انسان عادي، يقدر واحد غير ما يحملكش يجي يشهد فيك بالزور وعادي عادي عادي جدا. يعني الحمد لله على كل حال، الحمد لله. هنايا نكونوا سالينا الموضوع ونقول لكم بداية يوم جديد ان شاء الله. اليوم عندي واحد النهار مميز ديال بصح. الوالدة كتسناني مسكينه في la gare من الصباح، وحق الله جات عندي مسكينه باش تشوفني، صافي، ونديها تاكل هنايا، عرض عليها، حتى انا مازال عندي واحد يومين هنايا، صافي. ومسكينه جات راهي كتسنيني في la gare. والله ما نعست قسما بالله les amis حتى 8 الصباح، غير بالتفكير وغير بال stress، وكنقول لا وعلاش وانا. والمشكلة انا ما كنبغيش نتحط في هاد المواقف، ما كنبغيش نتحط في هاد المواقف. كنقول علاش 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 انا اصلا حطيت راسي في هاد الشيء هذا؟ لا انا كنسال، لا هما كيسالوا، لا حتى شي واحد كيسال. علاش كنوصلوا لهذا ال niveau هذا؟ mais الحمد لله على كل حال. صباحكم مبروك les amis. غادي نمشيو نصوروا شي حوايج زوينين، ندوزوا la journée زوينة مع الوالدة ان شاء الله يا ربي، وصافي. وهكذا غادي يدوزوا النهارات دائما ان شاء الله بدون مشاكل، بدون stress، بدون حتى شي حاجه. الله يلطف بنا يا ربي ولا قرينا مع الناس ما احسن منا. الله يبعد عنا الناس الخايبين، لا في الكومونتيرات لا في حتى شي حاجه، كلشي الله يبعدهم علينا. فيما كان شي واحد خايب حجارة يسدوه عنده كيف ما كيقولوا.